يا حسين هاشم، يا حسين هاشم، يا حسين هاشم. هات لنفتش على جوجل، يلا على جوجل. لك منو انت؟ يخرب بيتك من حالك، منو انت؟ منين جيت؟ العودة على جوجل. جوجل، اثبت لي انك جوجل، يلا لشوف. حسنا، ماذا تريد أن أفعل؟ اي خرب بيتك من حالك. طب هات لنشوف وين صالون حسين هاشم؟ حسنا، سوف أقول لك ذلك. الاتجاه يسار، يمين، يسار، وصلت إلى وجهتك. ايه والله خرب بيتك من حالك. تعال تعال الحقني، بدي اياك بحياتي، الحقني. ها يا عيني انت هون؟ تعال تعال لك، تعال. سلام يا معلم. يا هلا. ليك ماذا؟ انت مو جوجل؟ نعم. دخلك الحلاقة عند حسين هاشم قد ايه بتكلف؟ 200,000 ليرة لبنانية. لك يخرب بيتك من حالك، لك هي ما حدا عاملها بالسوق هاي، شو 200,000؟ بس معكم خبر لك حسين عاملها ب 200,000، تعالوا عنده.